قبل كانوا عزازي وعلي من الهوى لو ما يخافون. الله. ومثل الدمع سالوا، لو سال على الخد الدمع ما يرد للعيون. اي والله ما يرد العيون. عافوني وراحوا، كم باكر. قواك الله، الله يقويك. تعبانين؟ تعبان ها حمودي؟ ميت تعب. طبعا حاليا بعدنا بالمقابر، ومن البارحة ما نايمين والله. لا اشوفكم الازدحام اللي بالمقبره. لين جمعة. الله يساعد العالم شلون راح تطلع. صار لنا 3 ساعات بالازدحام، ما ماشيين، يعني هيك مسافة كلش صغيرة. كابه كابه كلش. طبعا زرنا المقبرة وزرنا الامام علي، وهسه راجعين للبصره. ادعولنا نوصل بالسلامه. هذا اليوم كلش تعب خطيه. الحمد لله، الحمد لله، خاتمة الاحزان ان شاء الله. سجاد، طول عمرك حبيبي، الله يسلمك، ادعونا.